الموضوع لما تشوف. لا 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 لا، ما تعوفوني انا. جابك هنا؟ استاذ، انت انا اسبوع ما نزلت بالشارع، شو اسوي لكم؟ بس تنزل تلعب كلاش اوف كلان وتسوي ازدحام وراك. هم يا ريت يحترموك. تنزل لهم طلب ارجر، يدزوا لك طلب تنين. يا اخي لا تنزل تنين، ما اريد تنين. الله اكبر عليك. لك هم منزل منير الحداد، هم منزل. والله كفر يغني النشيد مال موطني ما شنو. لو خاف الدوري الابطال وينتصر كل السنه. استاذ، اني مريض مرض خطير جدا. هاي مال قديمه، مال هاون، مال دراج، هاي مال غاز، انا مال غاز. السخيفات تبي تعرف السخيف نسوي. يا بابا يا كرتونة، صار لك 14 اسبوع خارج المنزل، ذهاب الليغا راح ينتهي وانت بعدك غايبه. أميرة، كانت بنص بغداد بنص السيارة اللي اريد افجرها وما جاي تنفجر. السيارة وريموت ورحت كل الولد في كان الذرة مال الله حطه على الجرح يخيس.